الخير، صباح النور، صباح الفل والياسمين، صباح الحب والتفاؤل. وش راكم؟ وش دايرين؟ انا الحمد لله يا ربي، فرحانه ياسر ياسر ياسر. فرحانه بيكم، فرحانه لحبكم ليا، فرحانه لدعمكم ليا، الثقه اللي حاطينها فيا. نحبكم ياسر ياسر ونموت عليكم. شكرا لكم من القلب، ثمير تنون. سا مو في فريمون بليزير البنات لي كومونتير اللي خليتوهم لي، حتى انا نحبكم ياسر ياسر ونموت عليكم. صلوا على حبيب الله، على المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. دونك البنات، ياسر منكم طلبتوا مني لا مايونيز، يعني ما اني درتها، مي كاينين بنات جدد جاو معانا دونك طلبوها مني، قلت نلبي لكم الطلب تاعكم. دونك هذه كانت العشيه البنات، هذا عشاء درتو. أه دونك طلبتوا مني لا مايونيز، هنا درتها البنات وما جربتش الفيديو. يعني هنا الطريقه تاع لا مايونيز استغرقت لي 3 دقائق، 3 مينوت من الاول حتى لحطيتها حتى الواجده، يعني بالتدقيق 3 دقائق البنات، باسكو ما جربتش لا فيديو. شوفوا معايا في لا فيديو فزالي تو كومبروندر. دونك حطيت انوف بحراره الغرفه، ما يكونش بارد البنات. انوف بحراره الغرفه. دركا كيما درك السخانه ما نقدرش نخليو لي زو برا. دونك حطيه في الفريجيدار قبل ما ديري مايونيز، جبديه بنص ساعه قبل. حطيت لوف هذاك، انا درت فص ثوم، يعني ثومه برك واحده صغيره، انت تقدري ديري كبيره اذا تحبي لو غو هذاك فور تاع الثوم. درت الملح، انا ما نحبش الفلفل كحل في المايونيز، انت حبيتي فلفل كحل تقدري ديري لا موطارد كيف كيف، يعني لك الاختيار. انا درت ثومه، فص ثوم. درت ملح ودرت انوف كامل بحراره الغرفه، جو دي بيان بحراره الغرفه البنات. حطيت لو ميكسور فوق الثوم فوق الملح، يعني حطيت لو ميكسور. ومن بعد درت قيس كاس زيت. درت قيس كاس زيت فوق العظمه هذيك. نبدا نضرب البنات في لا مايونيز تاعي وما نحركش لو ميكسور. يلفو جامي تحركوا الميكسور في الاولى البنات، حتى الميكسور تاعك يغلبك، يعني يولي يجبد فيك لتحت. خاطر سي بون طلع لا مايونيز من تحت، ولات لا مايونيز ثقيله، بقى غير الطرف تاع الزيت هذاك اللي طالع الفوق، تبداي تحركي بالعقل اغوش يا دغوات باش يدخل الزيت هذاك كل. كي تشوفي لا مايونيز تاعك ما بقاش فيها الزيت من الفوق وما يبانش الزيت لتما، باش تعطيه ضربه وزوز وثلاثه كامله من فوق للتحت، باش تولي لك مايونيز يعني بالزيت هذاك كل، ما يقعد لكش حتى قطره زيت في المايونيز. يعني هذه هي الطريقه البنات. والسر تاع لا مايونيز العظمه ما تكونش بارده. والدوزيام لو بلوز امبورطون في لا مايونيز انك لو ميكسور تو لو بوج با، حتى تبقى لك قطره تاع زيت برك من الفوق. يفو با لو بوجي لو ميكسور. كي تبقى لك هذيك القطره تاع زيت ديري واش تحبي. المهم كي تكملي وتولي لك المايونيز، لكن تحبيها اون غروند كونتيتي كو سا زيدي شويه زيت. مي انا ما ننصحكمش البنات تكثروا زيت ياسر، خاطر يولي طعمه الزيت. شوفوا هنا بلا قبل ما ندير الخل، طعمه الزيت تطغو على طعمه لا مايونيز. دونك البنات الزيت انوف ديروا كاس زيت فوالا. كي كملت لا مايونيز تاعي كيما تشوفوا انا درت الخل. وعلاه درت الخل البنات؟ باش تجري لي شويه ديك لا مايونيز، ما نحبهاش حاكمه روحها ياسر، باسكو حندير بها دي ساندويتش. انت تحبي لو غو تاع السيترون وتحبي لا مايونيز تاعك تجيك حاكمه روحها ياسر، ديري سيترون. انا السيترون البنات ما نديروش في لا مايونيز تاع لي ساندويتش. يعني هنا مثلا حندير دي ساندويتش ندير الخل. كي نعود باغ اكزومبل لا مايونيز هذيك حنديرها في اللوف دور، هكا نحي لو جون لوف ميموزا هذاك، ولا ندير الخل. باغ اكزومبل نكون راح ندير دي بات سالاد دو بات، ندير كيف كيف سيترون. مي لي ساندويتش جو بريفير الخل باش تجري لك شويه هذيك لا مايونيز وتعطيك الطوع في لو ساندويتش تاعك باش تحطيها علاز. هنا البنات لكم الاختيار كيف كيف تحبوا تقصوا بصل رقيق تحطوه، تحبوا تقصوا معدنوس، تحبوا تقصوا لي كابر، تحبوا ديروا فيهم لي كورنيشون. يعني لا مايونيز هذه تقدري تخلقي منها حوايج وحوايج وحوايج. تقدري ديري فيها شويه كاتشوب، شويه صوص باربيكيو، تولي كي نوتر صوص. المهم ديري بها دي ميليو تشوز. هذيك هي البنات لا مايونيز. كيما وعدتكم، يعني درتها لكم، درتها خليتها بلو طون غيال تاعها، يعني ما زربتش الوقت فيها، استغرقت لي 3 دقائق البنات. يعني ما تقولوش دي فوا اون سو دي لا ندير لا مايونيز جو بريفير نشريها واجده باش في دقيقه نديرها. كيف كيف كي ديرها في الدار، كي تشريها وكونتخير في الدار وما على بالك واش فيها. ليسونسيال مده الاستحفاظ تاعها البنات ما تفوتش 3 جور. وحطوها البنات في باطا مغلقة محكمة الغلق. مغلقة الحكم، محكمة الغلق. سا سي لازم، يعني سينو تخليها عريانة ولا تغطيها وتدخلها شوية الهواء، دير لك لاكوش هذيك الصفرة اللي فوق وتخرج لك الزيت تاعها.
ويعني فو ميو ما تستغرقش اكثر من 3 جور بلوتو لا مايونيز تاعنا. دونك درت لا مايونيز، حطيتها ركنتها قالهاش المصري على جنب، ورحت البنات باش نقص لا طوماط. كيما راكم تشوفوا جبت كعبه طماطم، راح نقصها اون بوتي بوتي كوب، يعني نقصها صغيره هكا، كاريات صغيرين. راح نديرها للبنات كيفاش يقولوا لهم لي ساندويتش كلوب. سي دي ساندويتش كلوب، انا راجلي يموت عليهم دائما يشريهم في فرنسا، كي ما يلقاش واش ياكل يروح يشريهم هذوك لي ساندويتش هكا باش ينحي بهم ان كرو دو فان ولا. دونك لي ساندويتش كلوب البنات سي تري فاسيل، يعني نديروهم بالطون. وانتم لكن حبيتوا ديروهم vous pouvez faire avec du poulet، تقدروا ديروا بالصومون فيمي. البنات اللي عندها لي ساكنه في خارج ولا ميم لي ساكنين هنا ils peuvent se permettre le saumon fumé. او ولا كاين دركا لوكال البنات يدير 90,000 لوكال، بصح فيه 2-3 ترونش برك، مي البنه يا با ميو كو تاع النرويج. دونك هنا البنات قصيت كيما شفتوا حتى شو يقول لا سالاد، قصيتها حتى هي اون جولييت، يعني قصيتها رقيقه خلا. درت اون بواط دو طون، حسبت بلي مازال عندي الطون، هو لقيت وحده برك. كون جا مازال عندي ندير 2 بواط دو طون، باسكو ولا ديري اون بواط ان بو بلو غروند كو سيل البنات، تكون شويه كبيره على هذه، باسكو لي بواط هذو تاع الطون يعني ما فيهمش ياسر الداخل. انا حسبت روحي مازال عندي واش يقولوا لو طون اويل، ماشي لو طون طوماط، طون اويل. ومن بعد البنات فو ميلونجي تو سا بلا مايونيز، يعني نخلطوا كلش بلا مايونيز اللي خدمناها مع بعضنا، اللي جات ولا اروع ولا اروع ولا اروع، بنه وخفه المهم ما نشكرش ياسر. انا هنا البنات كم تشوفوا زدت 2 كويير تاع مايونيز، انت ديري قد ما تحبي يعني لا كونتيتي. وثاني الا حبيتوا البنات ديروا فيه مايس، ديروا فيه لي كابر، ديروا فيه البصل، انا ولادي ما يحبوش البصل برك. ديروا فيه دي لي كورنيشون بوتي دي، المهم لكم الاختيار، شويه معدنوس، سو سكو فولي. مي يعني ها انا ولادي يحبوا هكا، مام انا جيم بيان لو غو يعني تاع واش يقولوا له، تاع لي ساندويتش كلوب هكا برك، يعني سلطه طوماط وشويه طون. الهضره قاعده تروح لي، ما فهمتش وين قاعده تروح الهضره. المهم عبال نقول لكم برك والله نصارحكم وين راحت الهضره، باسكو قاعده نهضر معاكم وتخلي انا بيل تاع راجلي قصيت عليه لابيل هذاك، تخلي الميساج قاعده نقرا في الميساج، صافي رحت مع الميساج وعيت نرجع لو سوجي. المهم سمحوا لي برك البنات. دونك هناكم تشوفوا البنات درت اون كوش تاع مايونيز، يعني طليت برك لو بان باش ما يجينا الشايح، لو بان دومي طليت اون كوش من فوق اون كوش من تحت، درت لا فارس هذيك البنات. او ميم طون كنت قاعده نقلي في البطاطا، كم شفتوها في الاول، يعني حطيت مقله تاع بطاطا تقلى، ولدي ملهي اعطيني ناكل اعطيني ناكل. هذا هو يعني عشاء البنات خفيف ظريف، خاطر ياسر منكم قلتوا لي شاركي معنا الماكله هكا تاع الصيف. يعني انا هذا باغمي الحوايج اللي نديرهم لوليداتي في الصيف يحبوهم، سي دي ساندويتش يعني ساهلين خفاف ظراف ويحبوهم. انا كنت قلت نحط لكم شويه لا مايونيز، تشوفوا كيفاه جا القوام تاعها بعد ما زدت لها الخل، يعني جات حاكمه روحها كيما راكم تشوفوا، صالحه 100%، ما تديش وقت ياسر، ما فيهاش مكونات ياسر البنات. en tous les cas انا جو لا بريفير مليون فوا على تاع برا اللي نشري هذيك لوسيور ولا نيمبورت لاكيل، سورتو دون ان ساندويتش ولا دون ان ولا في ان كروك مسيو ولا. المهم خير مليون مره من انكم ديروها ديروا في لا مايونيز اللي تباع برا. الوغ لا البنات لي مايونيز اللي تباعوا درك كان الحق ما نشريهمش تاع لي غروند بواط هذوك، لي غروند بوتي تاع 30,000 32,000. عييت نحاول نروح يشري وحده حطيها في الدار وما نستعملهاش، يعني غير في للضروره برك هكاك. مي جو بريفير ندير في الدار، يعني حتى كي يجيو عندي ضياف ولا تكون عندي صايبه ولا نديرها في الدار لا مايونيز، ندير اون كونتيتي. وحاجه واحده اخرى البنات، لا مايونيز كي ديروها ديروا غير بالزوز، ما ديروش باكثر من 2 عظمات. المهم تعشينا ورقدنا وكل واحد راح لا قبل ما نتعشاو قبل ما نحكموا بلايصنا، هذو ما وجدتهم في الليله البنات، هذو قش وليداتي. وين رايحه انا ريمان وين مديه ولادك؟ كنقول لكم شحال عندي ما عدلتش روحي البنات، شحال عندي ما لبستش كيما نحب انا، دائما سوا قندوره وفوقها محرمه برك، سوا سروال جين برك. المهم عندي ياسر تاع ندير شعري هكا ونلبس حاجه كيما نحب انا. المهم وين رايحه؟ قلت لكم بنتي عندها لافيت لو بريسكولير في ليكول، يعني داروا غير لافيت غير البريسكولير. دونك هنا وجدت لها واش تلبس من الدار، ومن بعد خرجنا الصباح بكري باسكو لافيت عاد 9 دو ماتان. خرجنا الصباح بكري ديتها لو ماغازان تفسوت، الناس اللي في تيزي وزو يعرفوا وين، ما ديروش على الفوضى اللي قدامكم. صدقوني البنات قبل ما نخرج من الدار حسيت روحي عندي عرس رايحه له، شتي تودي رايحه العرس وتوجدي في روحك القش بارتو الحوايج بارتو هكاك حتى نصرالي. المهم هذه لا روب جين تاعي دوك نعت لكم كي لبستها كيفاش دايره
البنات نحبها ياسر ياسر لاغوب هذه. وجدت لولدي وش يلبس باسكو راح مع عمته حطيتهم في ديليا. البنات اللي كيف من تيزي وزو يعرفوا لا سوبيرات ديليا. دونك كاين لتحت ان بوتي بارك حطيتهم. قلت لكم البنات كاين ان بوتي بارك كوفير للناس اللي مهنا سي سور يعرفوه في ديليا. تقدري الى ولدك بلوس كو 3 ans يعرف يهضر ايتو يقدر يقعد يعني تخلصي برك الساعه 60,000 تخلصيهم ويحكموه لك التم. دونك حطيتهم التم قعدوا. قولوا لي البنات اسكو عندكم مشاكل مع ولادكم تاع 5 سنين على اللبسه؟ انا ولادي في زوز يعني طفله بلوز او موان مي ولدي دركا ولا كنت قلت ليه ما يلبسش شورت ويتشرط ما نلبسش هذيك وما نلبسش هذيك ولا نحب سروال ونحب هكا. المهم واش راح نقول لكم هذا صغار هكا ودايرين خليه يكبروا. وهنا نعدت لكم ناريمان نعدت لكم نص ناريمان. لبست لا روب هذه لا بوتيت روب نحبها ياسر ياسر. سي لا مارك كيابي البنات اللي عايشين في فرنسا ولا حتى هنا كاينه كيابي على كل حال. عندها البنات 3 سنين لا روب هذه ومازالت جديده كيما راهي. مي كيما قلت لكم مانيش نلبس خلاها البنات راني براتيكمون دائما نلبس القندوره وفوقها فوطه كي ندي ولادي ولا سروال جين ما وليتش نلبس خلاها ولا غير كي يكون راجلي هنا هاني من داك نحط الحطه. دونك انا صورت لكم انا وليداتي. ولدي هاو بدل السروال ومحبش السروال دونك لبس شورت. وبنتي ديتها ديريكتومون لو ماغازان تفسوت شريت لها لا روب بلانش اللي لازم عليها تلبسها ماشي حابه تلبسها. هنا ما قدرتش نصور لكم في ليكول ياسر البنات صورت لكم برك اون بوتيت بارتي باسكو يافي بوكو دوموند لي بارون اي تو دونك ما نقدرش نصور العباد. Mais c'était très bien passé. يعني c'était une fête à la hauteur, école à la hauteur. يعني c'est une école البنات اللي هنا يعني qui peuvent se permettre ننصحكم بها ياسر ياسر ياسر. ولادي vraiment يعني خرجوا avec un bagage من عندهم يعني surtout بنتي باسكو ولدي مازال العام الجاي يلتم. داروا une petite réception حطونا لي جو القهوه لي غاتو دو توت سورت دي سالي التاي كلش يعني الخير كل كان كاين. وتاني عطاو لي زونفون عطاوهم اون فيليسيتاسيون زعما ان بوتي ديبلوم وعطاوهم ان كادو. هنا صورت لكم بنتي بلا روب اللي شريت لها. عطاوهم البنات واش يقولهم عطاوهم ان كادو اللي كان ان ديكسيونير لا روس راني صورته لكم في الاخر تاع الفيديو. فرحت ياسر فرحت ببنتي ياسر وبكيت ياسر حتى حسيت روحي ايديوت حتى حسيت روحي عبيطه ماشي ايديوت تلمو بكيت ياسر البنات. اون ديغي نشوف فيها حفل تخرج واحد الزيج سي با كومون فوز اكسبليكي. قولوا لي في لي كومونتير اسكو نتوما ثاني اول حفله حضرتوا لها لولادكم. جو سي با اسكو سي باغي في لي زيكول كل ما في ليكول تاع بنتي حسيت باللي حفل تخرج. داروا مواضيع ملاح داروا واش يقولوا دي زيستوار داروا مسرحيات غناو عطاوهم دي كادو تصرفيق الاخر. دونك جيتي تري كونطونط الحمد لله يا ربي ان شاء الله العقوبه للباك وسيزيام والبي ام ولونيفرسيتي وان شاء الله نشوف ولادهم ولادهم. جيتي تري زيمو البنات بكيت ياسر خرجت من التم مدقدقه من البكاء. منها فرحه ومنها شويه حزن يعني جوغي ميك باباها تاني يكون هنا. مي الحمد لله على كل حاجه الحمد لله كون كان هنا بالك on pouvait pas se permettre je vais dire entre parenthèses ce luxe. دونك البنات عطاوهم دي ديكسيونير عطاو tous les enfants عطاوهم دي ديكسيونير لا روس يعني très intéressant البنات très intéressant. je crois que c'est une édition algérienne يعني l'essentiel indication لا روس يعني غني على التعريف. المهم هذا هو كان الفيديو تاع اليوم. حبيت نشارككم مقتطفات البنات من نهاري كيفاش فات. حبيت نشارككم مقتطفات من لي زيموسيون تاعي كيفاش فاتوا كيفاش وجدت روحي عندي ياسر ما عدلتش روحي. واليوم عدلت روحي على جال بنتي سيتي سا ما في فريمون بليزير. نحب ثاني نشكركم البنات شكر خاص على كل كلمه حلوه قلتوها في حقي. صدقوني راكم عيلتي الثانيه واسمحوا لي لا نطول عليكم. ان شاء الله اي نوتر فيديو ان شاء الله. باي باي.